خائن الوطن كيضرب في القضاة، وفي الاخر هو اللي كيعطي المعلومات على الناس، على القضاة والوزراء. عندي دليل. سميتو البرشه، اللي سميتو البرشه. جيراندو. لا، ماشي جيراندو، ماشي جيراندو. البرشه، البرشه. برشا. البرشه. وانا بالا صيفط لي البيه صاحبي. وبغيتو أنا تسمعوا صيفطوه. الصوت ديالو؟ بغيتو تسمعوا الصوت مولاي؟ ديري لنا نسمع، ديري لنا نسمع. بغيتو تسمعوا الصوت ديالو كيهضر معاه؟ نسمعكم. لا. القاضي ديال الجديدة وكذا ومراته وكذا، راه هو المصدر ديالنا. دابا وصلنا للنصب، وصلنا لكذا. انا ما كنتعاونش مع النصاب اخويا. هانتوما راه هاد الناس ديال السطات وديال ديال القاضي السطات يعرفوا راسهم، يعرفوا على مداوي. هذا هو مصدرنا. ها اللي مات شفتوه. ها الصور ديال القاضي وبنته، راه هو اللي مصيفطهم لينا. يقدر ما نعرفو راه نصابه، باقي كيتكلبن وباقي كيسحابو راه كاتب. ويلي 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 ويلي. راه اثنين، راه السلطات، راه عندي ما عندي. الدراري. بلاتي، بلاتي، انا غنجاوبك بلاتي. هذه بعدا ماشي بيا اصلا. غنجي للمطار غنحويك، غادي نوسع عليك في المطار. بلاتي، واش غنوريك واش غنجي ولا لا؟ اقسم بالله تنفرشخك كطالون، والله تنفرشخ. والدراري، واش باغي تسمعوا الصوت ديالو ولا غتهضر؟ هذا راه ما ماجي لا والو، مومون على الشيطان. خلينا لا، راه نسمعوا البي باش عنده تسمعوا البي جي بي. باش تسمعوا مولاي الشريف كيعطي التصاور ديال القاضي وبنته، كيعطي التصاور ديال الناس باش هذا كيضرب فيهم اصاحبي. وما كتبغيوش هادشي نهضروا مع الطالون، يلاه نهضروا مع الطالون. لا لا، كمل كمل اكوردو، حيت هادشي اصلا ما يكون الطالوني اللي مصيفط له ديكشي. سير. سمعوا، بس سمعوا، يفرشوا، كيفرشوا دابا، هذا كيفرشوا. وراه دخل الذكي وراه بودريقه وراه هضره كثيرة. بلاتي، هذا المنشور ديال ذاك البرلماني ديال، لكن انا بغيت نوريكم باللي هو تيعرف. ها هو شتي، ها هو مصيفط لي ال audio. ها. والله وقت ندخل الدار الدار وكنت غادي نصوني عليك. سود هاد الايام كانوا شدوا متزكي على دابا واش بغيتو تسمعوا كيعطي كنت نتاري خويا صوني عليا ولا قول لي صوني عليا. صافي خويا، اللهم ها تماك فيك الزحمة. ما صيفطوش. الدراري، طلع خائن الوطن. كتسمعوني مزيان؟ كنسمعوك. مولاي الشريف، جبتيها في كرك. هذا دابا غنصيفطو المزيت ينزل بك شكاية. عطيتي التصويره ديال القاضي وبنته، عطيتي كتهضر في الداكي. بلاتي بلاتي يا كوردون، عيط المزيت، حيت هذا راه صاحب بقى كيعيط المزيت وكيدوخو هاد الايام. المزيت ولا كيشكرو، راه دخلو بواحد الدراري. الدخلة. شكون الداكي؟ الداكي. ايوب خدا النمرة ديال المزيت مع نيبالا وبدا كيهضر معاه وبدا راسو صاحبو، بقى يخوفو. بلاتي نعيط للمزيت، تسنى. ردي نيبالا صفرة صغر. شكون الداكي؟ شكون اللي مسمي الداكي؟ لا لا، ما اشري اشري اشري. هو مصيفط له تصاور وكيسبو هو، ماشي انا، ما كنعرفوش شكون. سمية شي واحد في المخزن، شي واحد في المخزن. تحية للداكي، احلى الداكي في العالم اخي. لا. ماشي السيد ذاك. نعم. بطبيعة الحال هادشي هذا راه بزاف. شنو هو هي هي شنو؟ رئيس النيابة، رئيس النيابة العامة ولا شي حاجة. الهاب. هادشي راه ما بقاش. خطير هادشي. حسين طالوني يا دنيا وخائن الوطن. ايوا صافي، ديكشي اللي كيجمعهم بجوج بيهم واحد هادشي هذا في المغرب. ها هو زكا زكا زكا، ها هو طلع، ها هو طالع. نيبالا نيبالا، دابا انت كدوز هاد الامور ديال الداكي اللي هو رئيس النيابة العامة، مع كامل احتراماتي ليه، هادشي راه صاحبي، راه هادشي راه خويا ما تسميش، هذا بغا يبقى يدير البيلاتيات، هاد البيكالات. سميش هادشي. لا الجوكر، هادشي راه صعيب عليك نيبالا خويا، راه رئيس النيابة العامة. انت خويا عاطي عليه معلومات. كوردو، انت ما كتدخلش للبلاد كوردو. انت ما انت خويا عاطي عليه نيبالا معلومات. خونا هنا في البلاد ما عارفش على من كدوي. نيبالا ما عارفش علاش كتقول انا كيفاش بلاتي. ما عارفش علاش كدوي كوردو. نيبالا هادشي غيجيب لك مشاكل نيبالا. هادشي اللي كيطلع به كوردو غيجيب لك مشاكل نيبالا. مولاي شريف، علاش كتغوت؟ علاش زعما؟ الجوكر انت صاحبي بعيد على البلاد. ما لا، وهذا بشويه، الله يكبر بك. نيبالا لا غيجيب مشاكل. دابا انا اسمع. المهم هذا راه رئيس النيابة العامة اللي هو الاستاذ حسن التاكي، مع كامل احتراماتي ليه. واخا، مولاي الشريف. تحية للناس. بلاتي نيبالا، نقول لك كلمة وغنسكتو اخويا، راه واش جوكي خويا، انت واش كتدخل البلاد؟ ما كتدخلش للبلاد، غتولي نيبالا غيولي في مشاكل اخويا. واخا، اولا هذا سميتو التهديد. الزوجة كيف القانون ما عندش الحق حتى شي اسمعني الله يرضي عليك، هذا اللي كتقول الاسم ديالو كدار النيابة العامة. بعيد صاحبي، وما تبقاش تجبد هاد الشيء وتعاود، انا بعيد على هاد الشيء. مرات مغالطات. بلاتي اخويا، شوف هادشي راه في السوشيال ميديا اللي جابد. السوشيال ميديا، ماشي في السوشيال ميديا، عند الاخ، عند هذاك السيد اللي في كندا اللي كيضرب في حلو عبرت. هذا باغي يدير بيكالات، هذا هو حق الله، كيقول لكم كما المغالطات انتم كضربوا في السيد. ممكن واحد دقيقه، تعطيني واحد دقيقة الخوت. بغيتي نهضر؟ خلي البلاصه. دير يلا. سالينا مغالطة مومو. المهم كمل. بالرجل موم. انت خويا كتواصل مع ديك السيد اللي كيضرب في هاد الناس هادو اللي قلنا الاسومات ديالهم، الله ينصرو. خويا انت كتنصب بسميه هاد السيادة وعندي ال audio، سمعتي اخويا؟ حنا ما كنضربوا لا في السيد داكي لا في حتى شي واحد، حنا السيد داكي فوق راسنا، سمعتي اخويا؟ ولكن غنفرشك خائن الوطن، غنفرشك. دابا انا غنسكت لان كلشي خصو يهضر، ولكن والله تنفرشك، وقلت لك، قلت لك غنفرشك. سير. وماشي دافع تقول كوردو، بلاتي قبل ما تطلعوا، تقول كوردو ما كيدخلش البلاد ولا ما كندخلش البلاد. انت ما عند الحق حتى شي واحد انسان ينزع المواطن، المواطنين تمغربي ديال الانسان، تقول لي لا انت ما كتدخلش المغرب، ما تدويش على هادشي. انت نيبالا في البلاد سكت، ما انا في بلاد السيبه، عاش الملك والله الوطن الملك، وعندنا حرية التعبير. الملك وانا بعيد على هادشي. سالينا. انا هادشي بقيتي انت في السوشيال ميديا ياك كوردو. خويا صيفطوا لي واحد السيد، قسما بالله ما عرفه، والله ما عرفه. دابا رجعوا للطالوني ياك. هاد السيد هذا كيعطي الخبارات وكيصيفط التصاور ديال الناس. لا، كيدخل بيناتنا وانا بحال الحماره كندافع عليه. قال لك كوردو ديك النهاريه كروفيطه. لا، انا راه باقي كيضحك. نوفل، واش هي هادي ولا ماشي هي هادي؟ نيبالا، تعطيني واحد دقيقة نهضر. ها هي مدير هادي وهضر. هاي دابا الخوت، هو مشى باغي يقطع الطياره، داروا ديك les étapes دنيا، فهمتي؟ السمية الكنيه، les étapes، باقي ما وصلوش لل confirmation والخلاص ياك. كون وصل الخلاص في ال screen اللي صيفطينا غتكون numéro de vol. ها هي الطياره. هذا دابا c'est pas هذا، juste ملي كتدخل باش ولا ماشي. فاهم يا دنيا، خليني نكمل. هذا جبدناه حنا، هذا الناس ديالنا جبدوه اللي خدامين في المطار، جبدوه هذا على هذاك الحساب اللي عطانا هو في ديك ال screen. الا كانت هذيك، هذا هو ال numéro de vol ديال الطياره. دير لينا story في المطار ياك. انت دابا شحال غدير ديال الوقت نيبال؟ شحال عطيك تما؟ 3 سوايع ونص. ها آه. انا بيني وبين المطار ساعة ونص. غدير لينا story. تطلع الطياره. story ملي غتبغي تطلع في الطيارة ولا في المطار تبغي تطلع في الطياره، دوز الديوانه. انا نيبالا غيدير live، غنشد الطريق ونتلاقاو في المطار. طيب سالي. هادي مزيانه. طيب سالينا. هادي مزيانه. باش هاد الهضرة ديال واسعة تقريبا، انت اللي ثقبتك واسعه. انا عندي الفيديوهات تنفرج فيهم كل ليلة تيحويو فيك. ويلي مولا كتفرج. وسعوا عليه شحال هادي هو. تنفرج السوه ديال الطالون. اويلي. والمشكل باش عارف راسو غلط انه سب المغاربة كاملين. طلب غير الاعتذار، طلب غير الاعتذار. اذا كنت واحد الانسان رجل اعمال كتقول وكتقول انا وانا وانا وانا، ايوا طلب غير الاعتذار. انت دابا داخل خارج وكتسب. من اعتذار عمو؟ راه ما بقى. عيب عليك، عيب عيب، والله الا عيب. دير عقلك يا صاحبي، دير عقلك. يغلط في الرجال ومن بعد تقولوا الاعتذار، اش من اعتذار؟ بنادم يعري عليها حتى هو ويعطيها. اعتذار يمشي يعطي لامو. ودابا حنا انتقدناه. ماشي هكا كيكون. حنا انتقدناه. ما سبيناش لي والديه، تتسب لينا والدينا، شكون انت؟ انا اللي سب لي والدي. لا شوف مومو والعروق ديال الوالدين. هما يطلعوا في ستوريات وفي لايفات يقولوا اللي بغاو يمرموا اللي غلطات اللي بغاو، ملي تجي تتهضر عليهم ما عندكش الحق تهضر، ما عندكش الحق تنتقد، ما عندكش الحق تعبر. وليتي تضحك علينا حنا، وليتي مصيفط لينا ال screen ديال بديتي في les étapes، كتبتينا في الموسى ودرتي واحد التاريخ ودرتي كذا، باقي ما وصلتيش للخلاص، درتي لها screen وصيفطيها لنيبالا. شنو زعما؟ كيتسحب ليه بنادم كيرضى هو بصبر. مولاي الشريف شنو زعما؟ تا دابا ساهله القضية، يدير لينا طالوني story من الدخلة ديال الطيارة ولا ورينا ال départ. لا راكب مومو. شوف كيصيفطوا لك واحد الايميل ديال confirmation de paiement، يعني البي خالص. شوف صافنا story départ destination باريس، غنديروا live وغنشدوا الطريق ما نوقفوا حتى ال terminal. اش من مطار؟ شارل دوغول. شارل واه دار live. مع دار الساعة live. مع الساعة. وشوف هذا اللي صيفط هو غادي توصل 10:30 الليل ولا ما عرفت. ايوا خويا مومو راه معاك ال caméraman، انا اللي نتكلف بالفيديو، انا الا نسجل من البعيد. كلامه صحيح غيوصل مع 10:30. ها الخوت الله يرحم لكم الوالدين، الاخر مرة كنطلبكم، راه فيها فاصل ديك مولاي الشريف، راه سميتو ايوب، راه ما كاين لا مولاي لا شريف. الله يرحم لكم الوالدين. خلونا غير مع نوفل، خلونا غير مع ديال مولاي نوفل. الشريف راه هاد نوفل كتعطاش هذا. n'importe qui. هذا باريزي باريزي oui. ما تكونش خليونا مع نوفل، هذا راه خائن الوطن اكثر من نوفل، نوفل بعدا هرب. تقولوا خائن الوطن ولا شي حاجة سميوه بسميتو، ديك السمية اللي حاطين راسو ما عندوش الحق يعطيها لراسو. واش ما عندكش الباريزي غير على والله ما لا bien sûr عندي غير على الوطن. غيخوفكم. هذا راه كيعطي تصاور oui. ديال القضاة ودولادهم، كيعطيهم واحد يتحمل مسؤوليته اذا حطهم في السوشيال عيط ميديا، يتحمل المزيت انا مسؤوليته. نجيكم من الاخر، عيط مسؤوليته. المزيت ولا غيتكلف به، وكيفاش يبقى يخلع في نيبالا ويخلع الناس. غندير لك حتى في المغرب، انت مالك واش انت شوية لاباس؟ الهضرة الجوك هادي، الهضرة الجوك. كيفاش زعما انت في المغرب؟ واش انت عارف راسك في من هذوك التصاور من اللي كتمرر في الواتساب ديال من هذوك الفوكالات سمعناهم، انت غتقولنا بحال ولد الشينويه الذكاء الاصطناعي. الزمط تيطلع معاك البارد، طلعتي بديتي كتدعق في بنادم. انت كوردو ما كتدخلش بلاد، انت الجوكر حراك ما كتدخلش بلاد، انت نيبال راك سير صرف الخلعة. شي واحد ساكن في فاس خلط عليه مع البيض والخليع، طالع يفطر بها. ايش عندنا حنا؟ عاد غندخلوا معاك هذوك الكباريات، الدريات اللي كنتي كتقود فيهم، علاش سدوا لك هذاك الكباري؟ ندخلوا معاك في الزرع، غندخلوا معاك هذيك 700 مليون كيفاش هربتيها؟ او انت كل نهار جايب مرا الحاج متولي نتايا، جاي تخرج فينا عينيك. غير بالنسبة شوف بالنسبة لهاد الناس هادو راه كاين واحد العدد منهم اللي عايشين برا، خصوصا في كندا، اللي هما كيضربوا في المغرب. اي واحد كيتواصل ها هو معاهم كتب لي، انا نقول لكم الدراري، كتب لي قولي كون راجل وجي للمطار وطالوني ان بقات كون راجل. هذا شنو هو؟ بقات في كون راجل، لا كنت يكتب كون راجل. قول لهم شنو هو هذا، قول له شنو هو هذا مومو. ورا شوف صيفط لنا البي فيها ال numéro de vol تما، فيها ال numéro صيفط ما فيهش numéro de vol هذا الشريف. صيفط لنا ال numéro de vol، ما تضحكش علينا. الطالوني راه ما فيهش numéro de vol، ها هو numéro de vol ما كاينش. صيفط لنا ال PDF، صيفط ال PDF النيبالا. قد شوف فيا. PDF. ما وصلتيش للخلاص. مومو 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 خلاص ما طلع عليك. وصلتيش له الطالوني. مومو مومو نطلع عليكم كتبه. طالوني كيعرف الجزائرية، باغي يقيدكم مع شي وحدين جزائريين، فهمتي؟ شوف يا خويا، ما كان ما عنده لا بيه لا والو. اقسم بالله واخا يكون يعرف اللي بغى يعرف. دابا انت ما عارف والو الجوكر، راه ما عارف والو، راه ما عارف والو. اقسم بالله تيجي ترمتو في ميكا قدام المخزن. الجوكر راه ما عرفتش شي حوايج اخويا الجوكر، ها خليها. لا هنا كنقول التحليل اللي فهمت انا وصافي. انا بغيت التحدي يجيب معاه الجزائر كاملة. انا غنحوي لي مو في المطار قدام المخزن. انا مو لي مع الخرجه غنطح مو. دابا صافي هذاك غدا منا غيجي غيطحن، بقاو شاديننا في ايوب، ما يبقاش يدوخكم الطالون بالرجوله. كتب لي شدونا في موضوع ايوب. ها هو ايوب مصيفط كيس، ها هو مصيفط كيس. خلي الكوردو يهضر. شوف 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 شوف. ولكن اخويا اسمع، عاد طلع اخويا مولاي الشريف مع كل احتراماتي، الله يرحم لك الوالدين، غيدوي مع الكوردو. سمي ناس. لا ما يبقاش يسمي الناس. برافو، ما تسميش ما الناس اخويا، ما تسميش كاينينش في لا، ما الكاس. تسميش شي واحد. سمي اللي كاين لا في خوتي. الكاس، اللي ما كاينش في الكاس ما تجبدوش. ما تسميش. مزيان. وتشاف واحد صاحبنا بقاش تجاوبو. كتبها. مومو، مومو، وتشاف لا صاحبنا كتبها مومو مومو مومو، صلي على النبي اخويا، بقاش تجاوبوه، نساو بحال ما كاينش هذاك. صافي حضروا انا. خليه نتصنتو الكردو اش يقول. فوالا سمعني نقول لك واحد هضر مع الحاجة. الكردو، هضر مع لا، لا، الكردو. بلاتي، بلاتي. لا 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 بلاتي، هو لا لا، الكردو، الكردو اللي حافظ. دابا انت ما كتقولش، كتقول لي انا بالا كوردو. اخويا بلاش. كنت انا بالا، خلي الكردو هذا معاه، خليه. احتراما الاخ فهمني. مومو صديق ديالي عزيز عليا. مومو راه عمو صيفط لك باريس. الرقم، اسمع. صيفط لك الرقم ديال البور. اسمع الله يرضي عليك، اسمع لي الله يرضي عليك. انا علاش كتقول لي طلع وما تجبدش خليني الناس؟ نهضر، خليني نهضر. ضروري، ضروري. وبلاتي متعود، متعود. غنسالي متعود. كوردو أيوب، وديك الساعة متعود. دوي. متعودش علاش أيوب. دابا اسكت. بشوية. اسكت الجوكر اصاحبي. اسكت يا الجوكر. متأدب اصاحبي، ساكتين لغة أصاحبي. الحوار الله يكبر بك. ودابا اسكت، دابا انت كتضرب فيا الجوكر. حاشا نضرب فيك تساك، تتفضل هضر. ودابا الله يرضي عليك، ما كاين لا ساك لا ساكا. الحمد لله على سلامتك ملي فوتي الامر ديالك. الحمد لله، الحمد لله. الله يسلمك، الحمد لله. قبل ما المهم ما تتفوت. عليناش، ما عليناش، ما عليناش. دابا هاد الناس كيقول لي بانني خائن الوطن. انا عاش الله الوطن الملك، انا تحت الرعاية ديال سيدنا. هادشي راه حاجة تطالوني من يحصل تطالوني. اسمع اسمع، طالوني بعد، طالوني اصلا واحد الحاجة. نهضروا عليك انت اللي كتنصب. اسمعني، طالوني. اسمعني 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 مزيان. بغيتي تقول كنصب اسمعني. ايوب ايوب، دخل هنا للبلاد، اسمع، دخل هنا للبلاد. دابا واش تخليني نتكلم؟ انا ما تكلمش، غنتكلم انا. خلي كوردو هذا اخذ وعطاء. ودابا انا اللي غندوي، ما غدويش انت. انا اللي غندوي. انا بالا واش كتقرقب كيلو حلا تفراني. تفضل حبيبي كورد. من الصباح وانت كدوي، ما كاين لا فراني لا فرانيه. خلي كورد هذا. عندي الدراري مكالمة هذا السيد كينصب واحد الاسم د واحد الشخص محترم في المغرب، احنا ما جبدناش الاسم. انتحال شخصية فيها فصل، انتحال شي شخصية. هو كاين دليل. شكون اللي كيقطع عليا ال live؟ شكون اللي كيقطع عليا الصوت؟ شكون اللي واحد الزار، واحد الزار. وكاينه مكالمة مع واحد خائن الوطن كتصيفط له التصاور د القضاة ود ولادو صغارين mineurs. نيبالا واش ندوي اصاحبي؟ كيقطعوني نيبالا. يلاه دوي دوي، بقيتي فينا دوي، ما تعصبش. نيبالا هضر بشوية، حنا اللي كندويو. نيبالا ابسو اوكي بيداوي ابيل، حنا اللي كنسمعوك. واش هادشي حيت تكلمت على طالوني بانه لا علاقة له مع. لا خويا، لا خويا، طالوني طالوني. واش هذا الشيء حيت طالوني؟ واش طالوني يا صاحبي دار عباد راه قلتي لي السي طالوني يا ايوب. ما كاينش، هو مومو خويا، ما كاينش مشكل الا قلت طالوني ولا سي طالوني ولا سيدكم طالوني، ما كاينش. سيدنا لا ماشي سيدنا، مرر علينا هذه الكلمة صاحبي هذه. واش فهمتي؟ طالوني سيدنا حد. بلاتي بلاتي مولاي شريف، حنا ما كيتسيد علينا حد، حنايا حنا الحمد لله رجال. خويا هاد السيد، هاد السيد انا بالا سمعتي اش قال ولا ما سمعتيش؟ هاد السيد كينصب باسم د واحد الشخص محترم فوق راسنا في الدولة، كيقول له واحد السيد انا كنعرفو باش ينصب اللي طلع معنا دابا وكيهدد فينا وكيقول له السي طالوني. عندنا مكالمة ديالو مع واحد خائن الوطن كيضربنا في البلاد، كيعطيه تصاور د القضاة ودولادو. ولكن هذا الشيء هذا تنغداو ونهضروا عليها الجوكر في ال live ديالنا. انا معاك عشيري باش نكونوا واضحين. انا هادشي خطير، هادشي خطير. نيبالا ديرني في الشاشة. مومو ها ال numéro de vol، هذا billet مشري confirmé، ها هو réservation، ها هو ديرني في الشاشة. صيفط لنا الحالة ولا ها البي اللي كيكون ال billet vraiment مشري، بلي vraiment بلي غادي. ها هو شتو بال numéro de vol، مكتوب ال numéro de vol. ولا كيف قال مومو data PDF، PDF اصلا كتشري ال billet فيه ال code-barres، ها هو فيه ال code-barres. يا خويا حتى دابا ساهله، يدير لنا على story راك في الطيارات destination شارل. هذه مزيانه story. لا ما يصيفط لنا داكشي، انا غنسبقو شي ملي هو غيطلع في الطيارة انا غنسبقو يلقاني في المطار. نيبالا ياك ال business مومو، ياك ال business class فيها الانترنت، فيها الويفي. فيها كل شيء. ايوا صافي، ملي يكون حاطين لي براد ديال اتاي كيشرشروا لي اتاي يدير story من انا تما. مشيت فرشيخه من عند هذاك ابو ترمه، انا مشيت فرشيخه من عنده. يلا. اجيب ولد القحبه اللي عندك، راك بقى ما عارفش مع من غادي تلعب، يجيب اللي عندك ولد القحبه. الا ما نوض عليك ابواب جهنم هنا في فرنسا اودي. ايوب غلطتي غلطه مقاوده باش تقول لنا طالوني سيدنا، غلطتي غلطه مقاوده. ايوب قوت ايوب. غلطتي غلطه مقاوده ايوب. السلام عليكم. عليكم السلام. او امين. السلام. عمو الباريزي، دنيا، تيبو، جوكر، كوردو. فريد. انا عارفه السلام كون راك سي. فرنس. oui. ما بعيد. اللي بغيت نقول لهاد ايوب اللي طلع قال لك عاش الله الملك، شنو هاد الهضرة هادي اخويا؟ الو. كنسمعوك. واش سمعتو شنو قال ولا ما سمعتوش؟ لا، ما كان الهضرة بزاف، ما دازت، كان الصداع ما سمعتش اشنو قال. تنسمعوك اختي ديفا. ديما مشى لك الصوت. السيدة هذه. ايوب شنو قال ولا؟ بلاتي ما سمعتوش. اسمعني مومو. غدا غتمشي انت وعمو، راه ان البي راه صحيح، كلشي صحيح. n'est pas là يدير story في الطيارة. غدا بي صحيح، بي صحيح. شوف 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 ديك الهضرة، يدير story في الطيارة نشد الطريق صافي. صلاة على النبي. راه يدير story، دير story. انا 30 دقيقة بيني وبين المطار، 30 دقيقة. شوف n'est pas là الهضرة زايدة. من بعد انا عارف شكون اللي غيتلقى له في المطار حتى ال privé ونقول لكم شكون. وغنحوي مو هو اللي غيتلقى لي. لا امومو امومو. وغنحوي مو هو اللي غيتلقى لي. وامومو. انا غادي نمشي، انا غنمشي غير نصور، غير نصور، انا نمشي نصور. ما خلعنا شكون اللي غيتلقى لي. وربي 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 والله ايوب دابا وهبط وعرفتي اش قال؟ قالنا سيدكم الطالوني ولا هو يقول؟ هو الطالوني طالع مصيفط كاس، ها هو. علاش كتضحك نيبالاتي ما فيهاش؟ وقلبنا الكاميرا، وقلبنا الكاميرا، هو قلب الكاميرا بلاتي نشوفوا البي. يوري فينا في قلاوي. لا خليه ما تخسرش هضره، خليه يوري ماشي قلاوي. وهذه المطار غنحويك في المطار، سالا الفيلم. شوف n'est pas là، n'est pas là. ما تخسروش هضره. n'est pas là. شوف هنا راه كاينه business، ال salaire ديال مومو ومراتو نحويهم. لا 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 لا. شوف مومو نحوي امك في القبر، امك نحويها في القبر. امك على هذه الكلمة اللي قلت يا زامل التقبه، والله يا والله يا امك نحويك ولد القحبه، وعقل على هذه الكلمة اللي قلتي. لا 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 لا. الا ما نحرم امك من فرنسا عقل ولد القحبه. لا لا الوالدين، لا الوالدين، لا الوالدين، لا. حيدوا الوالدين وحيدوا الموت، حيدوا عيالات الوالدين. لا طلعوا ولد القحبه، طلع قلموا. شوف n'est pas là غتجبد لي مرتي ولد القحبه الزمن اللي حوا. عيالات الوالدين لا. خلينا n'est pas là نهضر معاك. موسخ. شوف انت، انا موسخ، انا موسخ. اش واحد الموسخ، اجي تمسح لي غير الجيجان ديال هاد ديال. انا نمسح لك انت الجيجان. ديال القراية يورينا باش درتي هادشي بتربتك. وتلقي لي غير الصباط يا ولد القحبه. اسمع اسمع ولد القحبه، اسمع هاد الهضرة زايدة. الجيعان هو تيهضر بحال هكا، الجيعان ولد القحبه هو تيهضر بحال هكا. انا نجيك من الاخ اويلي اش هادشي. شوف الموسخ، نقول لك حاجة واحدة. موسخ موسخ. انا غير باش قطع الطيارة. انا حويتي، انا حويتي الجوك، انا حويتي. بلاتي غير باش قطع الطيارة راه مليون ونص. انت يا ولد القحبه كتخلي بالليل والنهار باش تشد 800 اورو في فرنسا يا الجيعان. 800 اورو قد فمك. شوف والله يا امك، شوف شوف اسمع، امك تحويل business class. اسمع اسمع ولد القحبه، اسمع يا ولد العايره. والله يا وشوف، امك شي امك غنحويها لك في المطار. شوف انا صيفطك ticket business class. ودابا انت جيعان، ما تنهضروش على انا جاي امك انا انت، وانا غنحوي لك امك تورينا في هادشي، وانا غنحوي لك امك ما دير ريحات بزيد. شوف يا ولد ديال العيالات. فيهم مع النصاص، طالوني فيهم مع النصاص هادو. ديال العيالات هادو ديال النساء. شوف ولد القحبه. واش جيعان انت؟ جيعان انت؟ جيعان وهضر معايا انا. 830 اورو هذيك عندي. سير يا ولد القحبه سير. المهم ما علينا. معايا على المطار. شوف امومو شوف، وهضر معايا على المطار. انا غدا يا ولد القحبه غنكون في المطار مع 10 وشي حاجة. ودير story القحبه امك غنجي لا يكون معك في المطار. يا ولد القحبه انا بقيت مليون ونص باش الاخر ما نجيش. راني جاي يا ولد القحبه. علاش جاي؟ جاي باش نشري باليزه ديال هاد المليون. ديال الزوامل، شو ديال الزوامل؟ شريتها ب 3 المليون والباليزه ديالها دايرة 11 مليون، غنجي نشريها غدا من باريس يا ولد القحبه. غنجي نحوي امك حتى انا، غنجي نحوي امك في المطار. وشوف نزيدك واحد الحاجة قبل ما نقطع. ايوا جي حتى ولدك نحوي لك حتى هو. لا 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 لا. جي ولادك ولا كروفيطه نحويهم بجوج. لا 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 خليها صاحبي. واش غيهبط في المطار؟ واني طالع. واش دابا غيهبط غدا في المطار؟ انا غنجيب ولدي معايا، انا غنجيب ولدي معايا. هبط لي هبط لي ايوب تنكمل هذا الموضوع. انا شنو قال؟ يحوي ولادي بجوج. انا ولادي، انا ولادك انت غيحوي. بلاتي بلاتي قال شنو عاود؟ بلاتي تسناو. انا النوب على كروفيطه. بلاتي بركة من الضحك الخاوي القحبه. ما نجبدولكش امك انت من القبر ونحويوها يا ولد القحبه. وديك باك اللي مقطعوها له يدو ما نشدوش طبون امو تا هو ونقطعوا القحبه امو اليدين والرجلين وحشيوهم لك الزكوك يا ولد القحبه. الله ينعلم امك الوالدين. انا غدا نمشي لطبون امك هنا المولان بك عند خوتك. وهو هاد القحبه غدا شكاية اخرى غتحط بولادي اللي هادشي اللي كتقول تحويلي ولادي. المغتصب، مغتصب الاطفال. الله ينعل طبون القحبه امك لما حويت امك في بلجيكا. اجي بزق عليا. انو يا القحبه امك يا ال pédophile يا الموسخ. الدراري جابهم الهضرة الدراري. عمرنا جبنا حنا الدراري الصغار، عمرنا جبنا ديك القحبه ديال القحيبات ديال بنات اختك، ديك القحيبات وديك الزويمل ديال ولاد. نتوما اللي في طريقتكم الزوامل والليزبيانات والقحاب. نتوما اللي في طريقتكم كتولدوا الزوامل والليزبيانات يا ولد القحبه. انت يا ولد القحبه زامل اختك كتخلي بناتها معاك. الزوامل كنعرفوا فيهم الدودة ولاد القحاب، اي حاجة يحشوها في ترمتهم. دري صغير.